الله وبركاته. اذكروا الله وصلوا على النبي ولا تنسون مصالح دعاكم ان شاء الله. والان انا في هذا الفيديو الثاني عن شوارع بورصة، وان شاء الله المناطق هذه كمان تستعجلكم ان شاء الله. طبعا في بورصة في تركيا، واحنا الان تحت جبل إيروداغ، على يمين جبل إيروداغ وتحت المدينة، تحت يعني اسفل البلد.
شاء الله احنا وصلنا ان شاء الله لنهايه اللفه بالسياره بشوارع تركيا، وان شاء الله انه تكونوا مستمتعتوا معنا، والله يعطيكم العافيه. لا تنسوا تذكروا الله وتصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم، ولا تنسوا مصالح دعاءكم. من بورصه في تركيا، هنا وسط البلد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.